السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام. أنا شعيب الحسين الندوي في هذه الحلقة المباركة لكي يتحدث معكم حول الدنيا المعاصرة وحول أوروبا ونهضة أوروبا والعالم الإسلامي اليوم. إن القصة تبدأ من الحروب الصليبية بدءا من القرن العاشر إلى القرن الثالث عشر. استمرت ونشبت الحروب الشديدة بين أوروبا المسيحية والدول الإسلامية المشرقية، واستمرت الحروب ل250 سنة تقريبا، حوالي قرنين ونصف قرن، ووقعت عشرات الحروب بين هذه الدول الإسلامية والأوروبية، وكانت أوروبا كلها تحت راية المسيحية. الديانة المسيحية كانت العملة الرائجة لهذه الحروب الصليبية. وأنا لا أخوض في خلفيات وفي أحداث ووقائع هذه المعارك الصليبية، ولكني أقول إن هذه الحروب الصليبية قد باءت بالفشل لأوروبا المسيحية، لأن هذه الديانة التي كانت تدعى الديانة المسيحية كانت في الحقيقة ديانة مريضة، ديانة لا تساير الزمان، ديانة لا تمت إلى الحقائق بصلة، ديانة لا تستطيع أن تصلح المجتمع على أسس متينة، لأن هذه الديانة لم تبق إلا رمزا سياسيا لقوم من الأقوام، وإنها كانت عملة تستخدم لاستبداد القوم الأوروبي. فأوروبا في الحقيقة كانت تتسكع في الظلمات وفي دياريج الظلم والظلام في القرون الوسطى وفي القرون القديمة طبعا، حتى إلى القرون المتأخرة. وجاء عصر التنوير في القرن السادس عشر والسابع عشر، أو بالتحديد السابع عشر والثامن عشر، عصر التنوير. وقبل ذلك كانت أوروبا في ظلمات شديدة. فالقصة بعد الحروب الصليبية تحولت إلى قصة حديثة للعالم الأوروبي بلويس التاسع، الملك الفرنسي التاسع، وهو الذي غير مسار أوروبا وأتى بفكرة جديدة، وعرف للعالم الأوروبي فلسفة الصراع الفكري والنظري بدل الصراع العسكري. هو الذي قدم هذه الفكرة للعالم الأوروبي، أن الحروب العسكرية لا تأتي بخير للدول المسيحية أو للعالم الأوروبي، لأن الدول المشرقية والدول المشرق هي فوقنا في العلم والثقافة، وخاصة بالتحديد العالم الإسلامي والأمة الإسلامية عندها أصول دينية ثابتة، وعندها قوة محركة محفزة للتفاني في سبيل الحق، ونحن نفقدها. فعلينا أن نتصارع مع العالم العربي وبالتحديد العالم الإسلامي والمسلمين بالفكر والنظر. وإنه عرض بعض النقاط وبعض الأفكار الخاصة التي يمكن أن تدور الحروب والصراعات مع العالم الإسلامي على هذه النقاط، وهي في الحقيقة تمثل الصراع الفكري والنظري مع العالم الإسلامي. ثم جاء في القرن الخامس عشر والسادس عشر مارتن لوثر، الرجل الإصلاحي أو الرجل المصلح الذي يعد مصلحا في العالم الأوروبي، فإنه أتى بإصلاح الديانة المسيحية، وجاء من طريقه الفرقة الجديدة للمسيحية التي تسمى وتدعى الفرقة البروتستانتية.
وهذه الفرقة وإن لم تكن كثيرة الأفراد في الوقت المعاصر بالنسبة للفرقة الأرثوذكية والفرقة الكاثوليكية، لكن هذه الفكرة هي التي عمرت أوروبا من جديد، وهذه الفكرة هي التي غيرت مجرى أوروبا نحو التنوير. لأن هذه الفكرة التي كانت لمارتن لوثر هي فكرة الإصلاح التي تنكر الأمور التي تتعارض مع العقول أو مع الأصول العقلية من الديانة المسيحية، فإنها جاءت لرفضها والإنكار عليها وإصلاح الديانة المسيحية، وإن هذه الفكرة راجت في العالم الأوروبي. ثم يأتي قصة جون لوك روسو الذي يعد أبا أوروبا الحديثة، أبا النهضة الحديثة للأوروبا. هذا الرجل الذي كان قبل ثورة فرنسا ب10 سنين، مات قبل 10 سنين من ثورة فرنسا في 87 و700 وألف للميلاد، وكانت ثورة فرنسا في 89 و700 وألف للميلاد. فهذا الرجل جون لوك روسو هو الرجل العظيم الكبير الجليل في تاريخ أوروبا الحديثة. هذا الرجل كانت له نظريات سياسية واجتماعية التي راجت ولا تزال منتشرة ومقبولة وسائدة في العالم الأوروبي. له نظرية الاجتماع والسياسة، وله كتاب العقد الاجتماعي الذي يتكلم عن حرية الإنسان وسلطة الحاكم أو القرار للأغلبية على الشعب والقوم، كيف يتخلى الإنسان عن حقوقه أو عن بعض حرياته للسلطة العامة ولسلطة الحاكم، وما حقوق العامة وما حقوق الخاصة وحقوق السياسة للحزب الحاكم والحقوق والحريات، الكلام عنها بتفصيل عند جون لوك روسو. ثم حدثت حادثة كبيرة في العالم الأوروبي، وهي تعرف بحادثة ثورة فرنسا أو ثورة فرنسية التي وقعت كما ذكرت في 89 و700 وألف للميلاد. هذه الحادثة غيرت تماما أوروبا وفتحت على أوروبا الأبواب الجديدة للعلم والفكر والعقل والمعرفة الحديثة والعلوم الجديدة، وهذا يعد حجر الزاوية في عصر التنوير. عصر الظلام كان لأوروبا، ثم انتقلت أوروبا إلى عصر التنوير، ثم عصر النهضة الحديثة. فإن عصر التنوير الذي كان حجر الزاوية له ثورة فرنسا، هذه الثورة التي في الحقيقة كانت إنكارا ورفضا على الدين مطلقا، وإنها تعترف أن أكبر عائق على الإنسان في سيره نحو الرقي والازدهار والتنور هو الدين، لأنها تمقت، لأن هذه الثورة في الحقيقة كانت نتيجة للمقت والسخط على مظالم وعلى مجازر الديانة المسيحية على الشعوب الأوروبية. أوروبا كانت تعيش في عصر الظلام، وتعيش وتتسكع في الظلمات، حتى لم يكن عندهم عالم أو طبيب في كل أوروبا. يذكر في كتب أن العصر ال16، تخيل، العصر ال16 لم يكن طبيب محنك واحد في كل أوروبا، حتى ملك فرنسا أو ملك ألمانيا اضطر إلى المعالجة من طبيب أندلسي مسلم، لأنه لم يكن في كل الدولة طبيب أو حكيم
صحيح يعتمد عليه. هذه كانت الحالة لأوروبا إلى القرن القريب. ثم بعد ذلك بعد ثورة فرنسا لقد نشأت أوروبا الحديثة على أسس جديدة وعلى فلسفة حديثة وعلى أصول ونظريات وفلسفات معاصرة التي تتعلق بنظرية داروين، وقديما كانت نظرية ميكيافيلي التي صارت رائجة في العصر المعاصر سياسية. نظرية ميكيافيلي هي نظرية تبرير الوسائل لأجل الغايات، يعني إذا كانت لك غاية سياسية للحصول على دولة أو للحكم على بلد فيجوز لك اختيار كل الوسائل مهما كانت بشاعتها ورذالتها ونذالتها وخساستها. يقول اظلم على القوم ثم أعط للبقية الباقية من الأموال فإن هذه البقية ترضى لك. هذه الفكرة التي كانت لميكيافيل، نظرية ميكيافيلية سياسية، هي التي في الحقيقة تروج في العالم المعاصر اليوم، غير أن هذه النظرية أو صاحب النظرية ميكيافيلي هو كان معاصرا لمارتن لوثر، لكن هذه الفكرة راجت اليوم أيضا. ثم نظرية داروين هي النظرية التي تفسر وجود الإنسان أو تفسر الإنسان بتفسير حيواني محض. الإنسان لم يكن إلا حيوانا، الإنسان لم يكن إلا صاحب غرائز حيوانية وصاحب طبيعة حيوانية بهيمية محضة، ليست فيها ملكية، ليست فيها روحية أو جانب روحي، لأن الإنسان الذي خلق بالتناسخ النسلي، الإنسان كان حيوانا محضا ثم كان قردة ثم كان من السفر أو الرحلة من إنبياء إلى الإنسان الحديث الذي هو في الحقيقة نظرية داروين. هذه النظرية تجعل للإنسان نظرة خاطئة نحو وجود الإنسان، نحو وجود الكون، نحو وجود الحياة أو حقيقة الحياة. ثم بعد ذلك ترى النظريات الأخرى الرائجة في العالم الأوروبي إن الخلاصة لهذه النظريات، سواء كانت نظرية فراويد النظرية الإباحية التي لم تبقى حقيقة مسلمة في أوروبا المعاصرة، لكنها رائجة عملية ومقبولة نظريا في العالم الأوروبي المعاصر، التي تقول بأن الإنسان لم تكن إلا حيوانا منافسا، حيوانا بهيميا صاحب غريزة الجنسية، وإذا كان أي عائق على غريزته الجنسية فإن الإنسان لا يستطيع أن يعيش حياة سعيدة، فإن كل السعادة محصورة في حريته الجنسية. وغيرها من النظريات لا أخوض في تفسيرها وفي تحليلها كلها، لكن أنا ألخصها كلها في تعبير النظرية المادية. النظريات والفلسفات والنظم الأوروبية كلها في عصر التنوير وفي عصر النهضة لم تكن إلا مادية المنشأ ومادية المرمى، لم يكن غرضها إلا الإيمان بالمحسوس وإنكار بما وراء الحس، التفسير لكل الحقائق الكونية بالأسباب الظاهرة والمظاهر المرئية الجوفاء، وإنكار ما وراء ذلك من القوة الدافعة المحركة الخالقية، القوة التي تحرك كل الكون والتي تجري كل النظام والتي تدبر كل الأكوان السماوية والأرضية. إن هذه النظريات لم تكن إلا إنكارا لهذه القوة وإقرارا للأسباب الظاهرة أو للمظاهر الجوفاء. فالدنيا المعاصرة أيها الإخوة لم تكن إلا مادية محضة،
ومما لا شك فيه، وأنا أعترف كل الاعتراف، أن الدنيا قد قطعت أشواطا كبيرة وعظيمة وراقية وسامية وعالية وكبيرة المساحة في مجال العلم، وفي مجال التكنولوجيا، وفي مجال الرقي المادي والإنتاجات والاختراعات الحديثة. لكن دنيا اليوم فقدت روح الإنسانية، دنيا اليوم فقدت رسالة البشرية، دنيا اليوم فقدت روح الحيوية الإنسانية المعنوية الباطنية الروحية. أين السعادة؟ إذا بحثت عن السعادة في كل أوروبا، في كل الدول الأوروبية، في كل التكنولوجيا الحديثة، في كل الرقي المادي، وفي كل الازدهار الأوروبي، لا تجد السعادة، لن تجد السعادة. كلمة السعادة مفقودة من كل الحياة. عند المليونير لم تكن السعادة موجودة، ولم يحظى بالسعادة في كل الحياة، ويتعس كل التعاسة ويشقى كل الشقاء حتى يموت منتحرا. أين الإنسان؟ أين السعادة للإنسان؟ إن السعادة للإنسان بمعرفة حقيقة الإنسان الروحية والمادية، والمزج بينهما مزجا سليما رشيدا. وهذا هو فكر الإسلام، وهذه هي رسالة الإسلام: الجمع بين الدين والدنيا، الجمع بين العاجلة والآجلة، الجمع بين حوائج الجسم وضروريات الروح، الجمع بين عقل الإنسان وقلب الإنسان، الجمع بين الغرائز أو الطبائع وبين الميول الروحية والفكرية، الجمع بين الإنسان المادي والإنسان الروحي، الجمع بين البهيمية الحيوانية المفطورة وبين الملكية الموجودة الباطنية. الجمع بينهما هو الإسلام. والإسلام يحمل نظاما شاملا حيويا ناميا راقيا لتسيير سفينة الحياة ولإجراء نظام الحياة على محك صحيح وعلى أصول متينة صحيحة حتى يسعد الإنسان كل السعادة. فإنه لا عز ولا سعادة ولا نهوض للعالم أجمع، العالم الأوروبي والعالم الإسلامي والعالم الشرقي، إلا بهذه الرسالة الإسلامية، رسالة الجمع بين المادية والروحية، وأداء كل الجانب من الحياة الإنسانية كل حقه. فإن السعادة مضمرة وكامنة في هذه النكتة إذا عرفتها الدنيا بفضل الإسلام وحده، فإن السعادة حليفة لها، وإلا تغشى وتغمر التعاسة والشقاء على العالم أجمع كما نراه ونشاهده اليوم. فيجب علينا أن نبلغ هذه الرسالة للعالم الأوروبي المادي من منظور إسلامي ومن تيار إسلامي، حتى يغلب التيار الإسلامي ويجري التيار الإسلامي في كل العالم. فإننا غير معفو عنا عند الله سبحانه وتعالى إذا لم نقدم الإسلام بديلا للحضارة الأوروبية المعاصرة. الله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.